نمني قرتي ملي آري دلما نلك دلما سنة قرتي خورمو دباب سنة آري يزيد فلا تلتمس رزقا بعيش مقتل لكل غد رزق يعود. خناب دبي إن شاء الله تعالى إرجع ربي ما ينتفع يسون دين بيت دبي إرجع ربي صلى الله عليه وسلم إرجع ربي جالت شون دبي قرتي ملي تلا كوني بتي مولود قرتي ملي كابر ناني دبي إن شاء الله تعالى إرجع ربي في بلاد السلام. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. وارد النبي صلى الله عليه وسلم إنت سنين تقدم لي دفع وارد سنين في دين دفع جلد ما جاء ربي سبحانه وتعالى وما نهاكم عنه فانتهوا وارد تقدم لي خايل موبيلة هرمت أجرسيزو هرمها داك بك الأكبيسزو أكوام. الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونستنصره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي بالله موضوع خطبة اليوم الأدب مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبليتي الإسلام خطباتي يتقدم لي أراد تقدمي إن شاء الله تعالى ناموس قدم لي رسول الله كباتو عليه الصلاة والسلام ناموس قدم لي كمان فيديو جي كباتو كمروان جورتي قدم لي ولله رب الإسلام نام الإسلام تقول ناموس ربيو جي كباتو كبوتيرا أكسما ناموس رسول الله عليه الصلاة والسلام كباتو كبوتيرا خنا قدم لي ولله رب الإسلام. أوجب الله ربنا تبارك وتعالى على المسلم توحيد النبي صلى الله عليه وسلم والتعلق معه والائتمار بأمره والانزجار بنهيه والاقتداء بسنته صلى الله عليه وسلم. إرجما نجعل عليه الصلاة والسلام ربي قرتب لي كيسي قرد يمنو أكا قرتب لي ستيلنو ربي سبحانه وتعالى خرا قرتب لي ورب الإسلام نبي الإسلام أمدر واجبا إرجما ربي خبجب عليه الصلاة والسلام أكا سن إرجما ربي جوجين ناموسا قباني إسا جالني إسا قبني وان قرتب لي نرابور كرا بركمني وان إني تنواجي إرجما ربي جلدكم عليه الصلاة والسلام واجب قرتب ربي سبحانه وتعالى نما قرتب ربي تأمرون در ربي سبحانه وتعالى. قال الله عز وجل ربي كمال سبحانه وتعالى لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه. ما جاء ربي سبحانه وتعالى من محمد عليه الصلاة والسلام واني مغيس الارجل لتؤمنوا به أكيست أمنتني يا ربي سبحانه وتعالى أكس ربي تأمنتني إرجع ربي تسكى أمنتني بي إسنيت ترجل ربي تسمنتن إيجا نعرف رسول الله سيجا فتبود ما تجرا وتعزروه رسول الله أكجبيستن أكجالتن يا ربي سبحانه وتعالى وتوقروه أكجرتم اللي خرجني يا ربي سبحانه وتعالى ورجع ربي خرج رب العالمين. يوم الإسلام ما جاء ربي سبحانه وتعالى من يطيع الرسول فقد أطاع الله. نمير جمع ربي كالي سابره كالي قرتم اللي نبون دابره كالي قرتم اللي ربي وري يا ربي سبحانه وتعالى نمير كالي جمع ربي وري كالي قرتم اللي ربي ديس وري إرجع ربي فريم ناسا قرتم اللي ندبته ومربي إتياجه قبل وتني سا قرتم اللي إتياجه يدوي
إن شاء الله. قال الله عز وجل ما جاء ربي سبحانه وتعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. يوجد محمد عليه الصلاة والسلام جالتا يهودا من أسارادا يوجد ملي إرجع ربي جالتا صوفيانا إرجع ربي جل ديما جل ربي سبحانه وتعالى إرجع ربي جل ديما إن كنتم تحبون الله ربي إرجع ربي سوي جالتا أكس إرجع ربي خنا أكجاري يو جالتا وربي جي دلगा أكس إرجع ربي وايد جي جل ديما جل ربي سبحانه وتعالى وقانا نمالي ويغفر لكم ذنوبكم ربي بدي جسرو جسني فرارما توبا جسرو ربي نسر راجي ملاجا ربي سبحانه وتعالى قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. ما جاء ربي سبحانه وتعالى قل جئني يا نبي ربي عليه الصلاة والسلام يا نبي قرتم لي كتاب ربي تيمو يا نبي قرآن ربي قرتم لي رقرامو. ما جاء قل أطيعوا الله آلي قرتم لي ربي قدا والرسول إرقما ربي ديس كالي سا قرتم لي قدا جاء ربي سبحانه وتعالى يو كالي ربي تيبي كالي إرقما ربي قرباتا فإن الله ربي سبحانه وتعالى فإن تولوا يوغر تيغرنا الدنيا ربي جاء ربي سبحانه وتعالى إرقما ربي رايو لغلتن وربي جو رايو غرتم لي غلغلتن فإن الله لا يحب الكافرين. ربي غرتم لي إرقما ربي كالي ساي دي كافرا إسانا غرتم لي جاء ربي سبحانه وتعالى ولا غرتم لي إرقما ربي جاء رب العالمين إن شاء الله. شيخ الإسلام تيمي رحمه الله تعالى شيخ نقدا غرتم لي على السنة والجماعة شيخ نجي غرتم لي شيخ الإسلام تيمي ما جاء إن قيام المنهج والثناء عليه والتوقير له صلى الله عليه وسلم قيام الدين كله. إرجع ربي صلى الله عليه وسلم جالتون إذا قرت ملي فارسون آكا قرت ملي نمدي كانوا بقول كتابي يدوي إن شاء الله تعالى. إرجع ربي قرت ملي فارسون دارجات. إرجع ربي جالنا يو إرجع ربي بدي نجاني باتي فيسا أمك فيسا يرو قرت ملي تكا إرجع ربي جالنا صلى الله عليه وسلم ولكامني دبي قرت ملي ثماني شوب بساري فوم قرت ملي مسكين روزا قرت ملي ولكامني نيا كسوني إرجع ربي جالنا عليه الصلاة والسلام إرجع ربي جالنا مالي إرجع ربي صلى الله عليه وسلم صلاة بدي صلاة قرت ملي صلاة أكس ما إرجع ربي صوم بدي صوم منودا إرجع ربي زكاة بدي زكاة أمرتو إرجع ربي إيمان بدي إتيامنو خانة قرت ملي إرجع ربي تيجان ديته دبي قرت ملي ترابون دبي قرت ملي قندال دارابون كوني قرت ملي إرجع ربي جالنا سلطانه إرجع ربي قرت ملي دار غدا إتيامنو قرت ملي جامتي وار إرجع ربي صلى الله عليه وسلم من قرين وار إرجع ربي قرت ملي تناجين وار إرجع قرت ملي صحابة مرقدون صحابة قرت ملي محمد عليه الصلاة والسلام أبا بكري عمر أكس علي في عثمان وار قرت ملي سان قرين أتي أرام ثنا أن إيمان أنكما يوغا شيخ عيد قرت ملي واحد مفتي قرت ملي إرجع ربي جيف جيبي قرت ملي تدين قرت ملي واحد ربي سبحانه وتعالى إيجي إرجع ربي دوي واحد قرت ملي سمير النبي عليه الصلاة والسلام إيجي قرت ملي واحد هارين دوف تكلم نجيرتو منام قرت ملي إرجع ربي ربي عليه الصلاة والسلام أكل قرت ملي مولود بينا بقول يعني في منام قرت ملي واحد كسر كباني سوفيون قرت ملي قد دارا بقول جرين بقول الإسلام خناب دوي إن شاء الله تعالى إرجع ربي مالي نفع يسون دين بيت دوي إرجع ربي صلى الله عليه وسلم إرجع ربي جالتشون دبي قرت ملي تلاقوني نتي مولود قرت ملي كقولوا ناني دوي إن شاء الله تعالى إرجع ربي كبير عليه الصلاة والسلام أكمل إرجع ربي جالنا نمي إرجع كنا أكمل قرت ملي جالنا نوان جامو هذا قرت ملي ولله ودا وكفارتي حبه صلى الله عليه وسلم وتقديم محبته على كل محبة إرجع ربي كنا عليه الصلاة والسلام وأمدره جارتي هجرة إلمان هجرة كبير هجرة إرجع ربي جارته عليه الصلاة والسلام وأنا اللي قرت ملي سدوفين جارته رب الجبيان كالسلامة حتى محبة النفس فهذا واجب لرسول الله صلى الله عليه وسلم لا يتم الإيمان إلا به وني قرت ملي واجب إرجع ربي جارته اتباع إرجع ربي جارته كان جلده عليه الصلاة والسلام إرجع ربي جارته كان جلده مقبلة في الإسلام ما جاء مقبلة في الإسلام تكون في قد ونهى عنه والاقتداء في كل صغيرة وكبيرة تكون في قد وليس توارد يهودا جالت كيبت جلده مودا أكس بقت ملي أقوى ربي سبحانه وتعالى ربي سجود إرجع ربي ترى ربي سبحانه وتعالى ما جاء قرآن سبيستي لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا يا رب سبحانه وتعالى لقد كان لكم إسريف تاتي كتير النام قارين كتير النام قارين ملي
شيختي مولودتي دبتي لا علمتي لا في رسول الله أسوة حسنة إرجع ربي جل عليه الصلاة والسلام هنا الناس سنجاري بين يوادا إرجع ربي هو قام ورثة كتفته شيخ عملو مال جامد شيخ عملو مال جامد إرجع ربي مال جي ربي سبحانه وتعالى مال جي خنا قدم اللي فسرت دوي إن شاء الله تعالى لقد كان لكم من النجارين سنين هذه يا رب سبحانه وتعالى في رسول الله أسوة حسنة إن النجار اللي بردو تقدم اللي تقدم إسحاق ستقدم اللي سنين يا رب سبحانه وتعالى ولا قدم اللي سنين رب الواتاج وأنا اللي قدم اللي تبون رب الواتاج وأنا قدم اللي قدم ربي تيرت جانغار وسوق رب الرانورايبو قرين ما قدم اللي إسلام ما مودر نيجي أكوا قدم اللي إسلام ما تلي ورا بدأت يود جنس جراتا ورا بدأت يود قدم اللي أكوا سمين قدم اللي نمسك جتوت ولا قدم اللي رسول إرجع ربي جاءت صلى الله عليه وسلم أما الناس قدم اللي جالك يا فدري ورا قدم اللي بدأت يوني قرين ما قدم اللي مقام راسي راس خان قدم اللي ما نقاسا ساعة يجي قدم اللي زمان ما ترى مقام قدم اللي تقول كم نه كانوا قدم اللي برادة إيه قدم قدم اللي نتحاسب نتي قدم اللي هرمون ربنا الحمد لله رب العالمين نتي قدم اللي على السنة والجماعة أبان فريادو وأبان فريس قدم اللي ما فريادو نتي قدم اللي أكيدان تيجا أكيدان قدم اللي شيئا تيجي شيئا دم تولات أكيدان تيجا أكيدان قدم اللي شيء موسى سوالات أكيدان تيجا أكيدان قدم اللي شيء قسم وملجات أكيدان تيجا أكيدان قدم اللي شيء علي فلانات أكيدان بنا قدم اللي تقدر نديمو تقدر تنواس أو تكلم ردوي إن شاء الله تعالى خلاص جون بليجا في الإسلام نتي وهم قدم اللي ولا لا مساجر وهم قدم اللي ولا لا تشانجر نم الإسلام إف إيه مرات مرباج سبوي إن شاء الله تعالى قرين ما بقى تقدم وان قرين رافع كذا أسته أكوان قدم اللي وان كذا تقول كم نم قرين قدم اللي أكوان كذا سنة بيوتي وان برا قدم اللي كذا بيخا قدم اللي كذا لساير خلاص تو بريء الإسلام وريوان كذا قدم اللي مكابي يتنا ترتلي أفتر شيخ أبي يتنا ترتلي وري أفتر هذا وده ربي قدم اللي قال سني قال تفتا وانا قدم اللي دعوته يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا يا رب سبحانه وتعالى يا رب انت امنت هو قدم اللي فاسق يا رب سبحانه وتعالى نما بين نما يتوديو نما قدم اللي يتقدي او فاسق يا رب سبحانه وتعالى فاسق ني او ودون سكت دفه ها وان سدو يتني شابت دينا انا اللي مال بنت أنا ليه مالي بندار شابات تنقينا يا رب سبحانه وتعالى بنبأ فتبينوا بعد ربي أدبابك أبو بيا يا رب تركب يا لا أكن وقت تملي قلبي كهول لا يا رب سبحانه وتعالى ولا قلت تملي وقت الدعوة تقول ما كذا أنا تو بليه تيجي مرور رايه كما أكيدا تيجي كشوف رايه كما أبان تيجي قلت تملي وان كذا كرهو نوتي قلت تملي إن لما ميزام قلت تملي ميزام إيه رب سبحانه وتعالى قلت تيجي قلت نقول شوين الله سبحانه وتعالى قلت تملي قلت نقول إيه رب سبحانه وتعالى قلت تملي قلت ربي قبلنيس قلت هي جامرني وان براد دي هاري وقلت لي بيقول لي إسرائيل بيقول إن شاء الله خلاص تو بليه في الإسلام ربي أني إيجاد كن رايه كما أكيدا تيجي وان واتبا أبا كريمان بنتاري دورة أبا شورات رايه كما إن شاء الله إرجع ربي جل تماليني سنة سامودي سورات إرجع ربي جل دمون عليه السلام والسلام ورا قلت ملي ستيلي رده إسقى قلت ورا بنواتاج دو بليه في الإسلام إرجع ربي جل تمالي الصلاة عليه صلى الله عليه وسلم إرجع ربي فرتنتي صلوات أبو سود وقال قلت ملي مكان ساتو بتمي مكان ساتو بتمي صلوات أبو سود فقد الله تبارك وتعالى بذلك ربي سبحانه وتعالى قرآن سكت ملي يجرب بليه الإسلام ما جاء إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ما ربي سبحانه وتعالى إن الله ربي وملائكته ملائكة نساء يصلون على النبي نما قلت ملي يرجع ربي تقول صلوات يوسف أرارم ناتي يا ربي سبحانه وتعالى ملائكة لله يا أيها الذين آمنوا يا ورد قلت ربي انت آمنتم صلوا عليه أرجع ربي تقول ملي صلوات موسى يا ربي سبحانه وتعالى وسلموا إرجع ربي دي مركبنا وسلموا تسليما حركة قلت ملي خلنا وان إني قلت يسلم في رونغا جل دي ما جل إرجع ربي هذا عليه الصلاة والسلام ربي سبحانه وتعالى خلنا دو بلي جل إرجع ربي يرجو صلوات قلت ملي سلام موسى على دو بلي جل الإسلام كتاب دو بلي جل الإسلام الدفاع عنه
إرجع ربي صلى الله عليه وسلم وقال لي قلت ملي وان انتاني قديف وقال لي قلت ملي وري يهودا تجلسها وان انتاني رتوفتي إرجع ربي قلت ملي مجريتين ديمس بدوي إن شاء الله تعالى أنا ما يدناتو كام يدناتو هركل يدمال تجاري إرجع ربي قلت ملي وقال لي وان انتاني دبته مي وقال ربي كشنا ودن اعتبار كنو قبضا إرجع ربي قلت ملي دفاع كنو بدوي إن شاء الله تعالى يقول الله عز وجل من جاء إنا كفيناك المستهزئين نبي محمد ما ربي سبحانه وتعالى نوتو قرتين ملي افسيغيا جين نوتو افسيغيا اينو ورا قرتين ملي كشناسكو ورا قرتين ملي سنة كشناكو انا تو قرتين ملي افغيا يا ربي سبحانه وتعالى ورا ربي افغيا ربي واتاي ورا قرتين سنة ربي قرتين ملي كشناكو يا اخي علينا قرتين ملي كشناكو فما دولا بدي قلت قرتين ملي كشناكو يو قرتين انا كشناكو قل ابي الله ورسوله واياته كنتم تستهزئون ربي باجا لا بكت بيد ربيعه نمني قرتي ملي اريد انا ما لك كشنا نبو سننا قرتي خورو غاب سول علي نمني كشنا نبو لا اقبل خرج الفما كي سيل الكفر بيني والبريغر غريو غما قرتي ملي كفر يو جاندو بريجا في الاسلام لا تغير لك كشنا نبو بملي ديغو نمني دوبيرا توي ده نيجي كشنا نبو بملي ديغو قرتي ملي لافتي इसको बोला वाचन रहेगा वहां करते मिले सिला गुदुसु करना वहां सिला करते मिले तो केसु को केसु रिबने दी सुन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खरार देंगे हुजूर जीरन ने वहां तारी करते मिले वरन खराब हो गए जब इस्लाम खराब हो गए शरीयत इस्लाम शरीयत मोहम्मद अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शरीयत बने तो तगते मिले गंदी रा वहां बरा अफजना भी दी तो इंशाअल्लाह ताला वो बने जब इस्लाम रब्बी सुब्हानहु व तआला करते मिले हाका हाथोड़े रब्बी जरन वाओफु बदाव तो करते रब्बी नूर राकाबू इरके मारा बिजारत करते सुन्ना सा शब्द पुरानी वरा करते मिले सुन्ना के मारा बिरो दुख दुआता इसो रब्बी दे करते मिले वरवान करते मनावे फुरा ओ रब्बी वाओ मां के नगे से नहीं था गरीब नमा करते wan sila isala turise wan beraw arra mufti dumade beba arra mufti dumade fakita makanu kitab ramadiyi ganda ke saw beraw ganda ke sa bera garte mille ya sakam ne kamade wan ta gada karaw biya gara sara biya garte mille namni shekhar jara wala labiya kuni garte mille te kuni fokkina me ya boleso ulama uddar namne te bijara نمني قدر من الإسلام أكمل شيء غير نفس نمني الإسلام أكمل قدر من الوان تاري قدر غير سدينه لا يدخل الجنة أن النم نمني دو بين نمني دو دي وقدر سنو جين النبي ربي صلى الله عليه وسلم نمني قدر من النوا حمدو جنة ربي سيد ردما ربي جدي عليه الصلاة والسلام إمام البخاري رحمه الله تعالى ما أنت إمام نبدأ على سنة الجماعة إمام البخاري أو والله حديث أنا ما حمدتون حرام جو إيجان دقي يبودا تكاد ما حمدتين بيقول يبلي جم الإسلام حديث أنا ما حمدتون حرام جو إيجان كريه دب بسير كيبودا تكاد تقولي ما حمدتين بيقول يبلي جم الإسلام نواران ترى كم جنالا فون قدم لي بلي سبعينيا فون نما كينيا فون قدم لي ماضي كينيا أكيد قدم لي تمشي مونيتي نياچا يرد بلي جم الإسلام ربي قدم لي رنوايبو ربي قدم لي هم سنة عقبو بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد وبلغني الإسلام ربي سبحانه وتعالى ما جاء قرآن ثابت عليه ستي وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب وارد النبي صلى الله عليه وسلم إنت سنين تقدم له في وارد سنين في دين في جلد ما جاء ربي سبحانه وتعالى وما نهاكم عنه فانتهوا وارد تقدم له رئيس الدرك إرادة كما جاء ربي سبحانه وتعالى واتقوا الله ربي غيسا سدادا إن الله ربي كيسا قولتيغني شديد العقاب أتسمى قدم اللي كتان نساء كان جوانا جاء ربي سبحانه وتعالى كتان ربي دا أكا قدم اللي جوا نبي محمد صلى الله عليه وسلم جانا نبني قدم جوا ربي قدم جانا لتب كل ننجل قالوا وقت قدم اللي جانا تنو مدى ومالي زمان لما يسير زمان أكمي
أفهم بيها نجتي أفهم ولا نجت فقلت يرجع ربي يغني قراءة سقط ملي جنبه بيسير ميرجع ربي قراءة سقط ملي جنبه فني جرا ملام يا معشر من آمن بلساني ولم يدخل الإيمان في قلبي لا تبتغوا المسلمين يا ورجع ربي أربع أمانة إيمان قلبي ساني كسر قديمين نبي إسلام أجر هو سايات بيسا يرجع ربي صلى الله عليه وسلم يا ورجع ربي تيامني يا ورجع ربي أربع أمانة إيمان كيس بيرفع قديم ولا كيس كل هذا أسبساي وخمو فكيف تاجر لا تبتغوا المسلمين مسلم قدم اللي فوق سايات بيسا دبي قدم اللي أسيب ترى تيجي بيسا خارج أمر يرجع ربي صلى الله عليه وسلم حديث قدم اللي أول إيه سنة إذا من دبي إن شاء الله ربي قدم اللي رحمة ربنا وعود إسلام ما قدم تكمل تاك كميلادا ما قدم إيسا يقوم ما فكاتا يبارم قرآن كنا سمعنا حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم أكو سمع kita semua kan ada namu berarti boleh kaisat di perintah saufu ya gitu orang fatwa itu mas fatwa berarti boleh Facebook aja itu mas itu syekh di berarti boleh kita mau ngomongin itu syekh itu berbuda akidah sunnah wal jamaah teman syekh itu berarti boleh berita ammadura kamundi itu mundi kaisat syekh itu kayaknya berita hari ini dulu wani berarti di hari namun fudus injuru فيدوس قرتي ملي بين درا ملي من راجع بقول لي نامي قرتي ملي كتاب ربي بادته فإننا ببوساو نامي كتاب ربي بادته فإننا قرتي ملي قندي كمان كم نخانة كيس قرتي كتاب نجدو خانة قرتي ملي أبان فني وممكن بلوش دبي إن شاء الله كتاب ربي دين قرتي ملي اقرأوا القرآن قرآن قراءة النبي صلى الله عليه وسلم قرآن قراءة قرآن قرتي ملي قندي كسر دين هم ياتنا جد ربي عليه الصلاة والسلام والحديث بيسير جانب قرآن قندنا يسديم تنين ياتنا يهدي ربي عليه الصلاة والسلام حديث سيد الرانتنا سببا قرتي ملي شيخة دير سببا قرتي ملي بلوغة قريب سببا قرتي ملي رياضة قريب نمي خنجي قرتي ملي نمرا بيرجاء لتعمل ساترا تبيا ساترا إني قرتي ملي شيخة بدا تقيي سيد قرتي ملي فوني واتخمنا إني قرتي ملي أسي فوني دبي قرتي ملي علماء قرتي ملي جدود الديمي قند دي مفتتات قرنو كوني قرتي ملي وان فقطا الرأي في قرآن الرأي قبل نتي قرتي كما ربي نجار صلى الله عليه وسلم أكا تجار نمالي أكاتا إتي قرتي كما ربي تجارة شادري إجارة شادري عليه الصلاة والسلام وان كما ربي فينجي يجتنا وان قرتي محمد عليه الصلاة والسلام وان ربي سالسا والسلام والسلام برامج بخلاص واني برامج كل نجرت وجعلناكم أمة وسطا نتي قرتي ملي أمة دانغا بوز سينغوني يا ربي سبحانه وتعالى أمة قرتي ملي بودرار كبوز سينغوني أمة قرتي ولا كاتر ربي سمغوني يا ربي سبحانه وتعالى إرجع ما ربي جالس دانغا سبحان بودا سنان أكبر سمغوني تاعمالي ولا كاتر أكيد ما ربي مدور قرتي سامن في هذا تبتدي إرجع ما ربي جالنا مولود نقرتي ملي إرجع ما ربي تكامل عليه الصلاة والسلام سلا قرتي ملي أبار ربي جالس تجرو نام سلا قرتي وقاد ملي يوم بدي وقاد ودي ملي رونا بدي وقالوا دي مولى نودا مر ربي سبحانه وتعالى كما ربي عليه الصلاه والسلام وهم دغت ملك من ورس سوي حتى وان بلاد ديسي سغرا غت ملك وغاس مولى كما ربي عليه الصلاه والسلام سغرا غاس مولى اكمي تكت من ورس كما ربي عليه الصلاه والسلام سلا غت ملك وان بلاد ربي نجالت تامو زنا غت كما ربي عليه الصلاه والسلام سغرا غت مولى غت ملك ورسي مولود غت ملك من ربي تيسلا ثنا بيو قرآن رأي جواب زوجين إن شاء الله تعالى سمو قدم ملي وآيات رأي جواب جارا كسي يوم جارا يدم نكفات خنا فوان التاري إرجع مارا بيجارا دينه إرجع مارا بيجرت ملي وان نفيرين دليله الدنيا سكسارة آخرة قدم ملي كفسارة إثارينو فيسو إن قدم ملي فاقرنو وان تيجي نقدر قدم ملي كمرا بيدينه إسلام الوجاس نادر ندوه إن شاء الله تام سخين كده قبل يوم الإسلام ربي قدم ملي رب سناوي كيسو هم تو ربي سنرا هاكمو وان سيا كيسو ربي سنرا هاكمو وان سناوي كيسو ربي سنرا هاكمو وان بيان تلو ربي سنرا هاكمو وان كده تلو ربي دام ربي آتايس وان قدم ملي مكان بابا سوغندرا سدين تو ربي دام ربي آتايس أو ربي دام ربي سياتايس وان قدم مكان بابا فيسبوك بابا ديسي سنيس دام ربي سياتايس بكر رام ربي سياديس من ربي سبحانه وتعالى ربي سنا كيل يوم كيلو ساني بكر ربي عميل يوم قدم ملي كيلو ساني سيني بكر ربي نورا عاديس من ربي سبحانه وتعالى ورا قدم ملي قرآن ودري دليل بربراتايس رسول الله صلى الله عليه وسلم ودري بربراتايس ورا قدم ملي حكاة
والدين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك واعداء الدين يا من بيده امر الدنيا والدين. اللهم اصل اليهود عددا واقتلهم بددا ولا تبادر منهم احدا. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم